لا تجعل لحبك وولائك لوطنك حدود، فالوطن حب وولاء لا ينتهي. إن أجمل ما يمكن أن نهديه لوطننا نحن ورثة العلماء والأنبياء في يومه الأغر المجيد هو نيل الفتوحات، وإن من أعظم هذه الفتوحات هو تجاوز العقبات وتحقيق الإنجازات مع أبنائنا الطلاب وبناتنا الطالبات. نعم، نحن أبناء الوطن، نحن غراس الثمر، نحن أمل المستقبل. وطني، بقدر ما أعطيتني ستجدني نجماً لامعاً، وطني في قلبي. أجمل شيء في الحياة أنني ابنة هذا الوطن. لأنك الوطن ولأننا أبناؤك سنفخر بك ونعمل على صناعة مستقبلك. الوطن هو التاريخ الماضي والحاضر الجديد والمستقبل الواعد بإذن الله تعالى. وطن كان ولم يزل، وطن الحب، وطن الأخوة، وطن الصدق والوفاء، وطن الحضارة والثقافة، وطن الماضي ووطن الحاضر ووطن المستقبل الباهر. وطني، نبض محبتنا، نبض العطاء، وطني قبلة المسلمين. هنا أرضي، هنا فخري وحبي، هنا الأهل والأجداد، هنا وطن السعودية. عاش الملك للعلم والوطن.